علاش ما عنديش الزهر؟ لا لا، البلايص اللي نروح ليهم اللي ما فيهمش الزهر، على بيها سماوني زهير bad chance. Monsieur ال PDG، واش تقولنا على اللقاء العالمي للإنتاج والتسويق اللي راح يكون أول مرة في الجزائر؟ التقاء كبار رجال الأعمال والمستثمرين من 4 قارات تقريبا، راح يكونوا معنا حاضرين اليوم. طبعا هذا اللقاء أنا حضرته، أنا شخصيا حضرته منذ 4 سنوات، ويكونوا فيه رجال مستثمرين، donc des hommes investisseurs des États donc que vous venez de citer، من فرنسا، من المالي، les États-Unis، donc la Turquie، la Chine et l'Arabie Saoudite. يا جمالة يا صيد الجبل انتم رحالة، يا دلالي واه واه. حط راسك. هذا وين حطيت راسي؟ كنت راقد. مانيش على الرقاد، رقاد على بالي بيك champion. نهضر على الخدمة، حط راسك في الخدمة. شحال من خدمة خدمت وما طولتش فيها؟ شحال؟ 73. 73 record هذا يعيطوا له، ما على بالكش record. اما لا حط راسك مليح، خاطرش l'impression الاولانية هي تحس بال clic، المعلم يشوف فيك بالنظرة واحدة أخرى. خوك طرف طبيس يكون بولفار باشوطة يشرب في الفونطة ويرجع في كامل. ساكنة البابي طب ساكنة نودي حله. يو كاع راهم في l'hôtel؟ لا لا ماشي كامل. شكون اللي مازال ما لحقش؟ Monsieur Vincent Bolloré qui arrive sur le vol de New York à Alger, qui arrive à 10h45, et Monsieur Hyung Yong qui vient de Pékin à 11h10. D'accord. Donc, ابعثي لهم deux chauffeurs donc l'aéroport يجيبوهم, et puis vous dites à Linda Meziani de me préparer les fichiers temporaires en 7 exemplaires. Donc les prototypes, hein, s'il vous plaît. D'accord, très bien. Merci. Bachir, وتاع l'assemblée كاع راهم عندي. L'assemblée يدخلوا مع le prochain semestre. Très bien, merci mon brave. D'accord. صحيت. اسمع نسوي البلاوات. لا لا ماشي correspondant، هذاك اللي يدي ويجيب بلاوات c'est correspondant، بصح انت راك تخدم هنا عندنا الشركة هذه comme un agent polyvalent. Polyvalent. Un agent polyvalent واش يحب يقول؟ مثلا بعدك دير لي photocopies، طلع لي des dossiers، بعدك تجيب لي السلعة من ال dépôt، قادر ال comptable يبعث لك la CNAS. باتوني عمو باتوني. راك مليح، راك ça va ياك انت؟ Bien. ان شاء الله. كيما اليوم عندك زهر، ما عندكش خدمة بزاف. علاه؟ خاطر انا لاتين كاع la réunion. Réunion réunion. Réunion. نعم. Monsieur Jamal. Oui. الله يسترك، شوف مع chef de parc وقول له يبعث لي deux véhicules المطار pour récupérer monsieur. OK دوك نشوف. D'accord. واش انت راح تريسيتي ولا تاني خديت خدمة كاع تاعي هكذاك طالعه؟ معليش دوك نجي. دقيقة برك ياك. ربي يعاونك عم. ماما. السلام عليكم. وعليكم السلام. جيت على l'entretien d'embauche، انا اللي عيطتولي. انا عيطت لك. انا عماه اسمع تاع بير خادم اللي عندي licence. عندك licence بير خادم؟ لا لا licence. نسكن في بير خادم وعندي une licence. عندك licence تاع مجاهدين؟ كيفاش؟ ما لا تاخدي راي، اذا عندك licence تاع مجاهدين ديري طاكسي. كيفاش؟ قريت droit باش نروح ندير طاكسي؟ اه عندك ال droit. هبطي باب الزوار اختي، قولي لهم يعطوك numéro، وبعد كي يعطوك numéro دبري فيها compteur، شريه مدلالة ولا وتخدم اختي على شرع. وشنو la ligne ما تبعديش، خدمي بموندرايس بير خادم غير تما. مسيو وقيلا ما فهمتنيش. انا قريت قانون. OK. هاوليك ال CV وال diplôme. هذا وشنو؟ ال CV وال diplôme تاعي. كيفاش انت هكذا هكذا وكي هكذا؟ هذيك la photo monsieur. وهذا واش ندير به؟ خليها عندك، اذا سحقيتوني عيطولي. ما شكيتش نعيط لك اختي، كاين انا جاري سفيان العود clandestin مالف نروح معاه، والطاكسي غالي اختي. شوف سي زهير، نعطيك ال dossier هذايا، اهبط لتحت تلقى شوفور يديك سوفيتال، تروح عند مايا، هادي مايا هادي assistante de PDG، عطي لها ال dossier هذا، قول لها عطاه لك مسيو جمال، قول لها c'est pour monsieur المهداوي. مانيش عارف انا، essaye de prendre rendez-vous avec ma secrétaire ونقول لك وقتها نقدر. Oui. محمد انا j'ai pas le temps، انا نستنى فيك، انا j'ai des rendez-vous. Mais c'est pas possible, mais qu'est-ce qu'il fait ce bonhomme? Oh là là. Maman. Monsieur, s'il vous plaît, votre discours. Ah, tata. Votre discours. Hoş geldiniz. Buyurun. Hey, please, one word. Go ahead. يا أهلين. ما جاي سيدي. خيام. أنا قات. مساء الخير عليكم. مرحبا بكم. جيتو. ما جاش سليمان. لا ماشي سليمان. ما تبحرتوش، ما جاتكمش طريق بعيدة. هاني على بالي انتوما تاع تبيعوا وتشروا، ربي يعاونكم. هانتوما كيما تاع شد مد يا سي احمد. احمد هذا وليد حومة، وليد عمي مرزاق الله يرحمه. وهذيك تاع عاش ما كسب مات ما خلى. هذيك زمان بابا سيدو دوكا قال لي عاش ما كسب مات وخلى الكريدي. افندم انا ميرم. تركي، حلوة الترك. نتوما حلوة الترك ما عرفتوش تبيعوها، اسمح لي عمي تركي، هاي تتباع partout، في الجزائر، في المروك، في تونس. انا واحد فاميتي راح للكوت ديفوار، كنا نستناو كي يجي يجيب لنا البنان، ما جابلناش. واش جابلنا؟ حلوة الترك. تمام ألم يرم. اي بصح نتوما كان درتو كيما حنا في الجزائر. شوف حلوات تاوعنا يتباعو غير في الجزائر، النوغا، حلوة سميد، شيكولا تاع الروز. ودوكا زدنا صيرنا روحنا مليح، ولينا الحلوة ما تشوفهاش تسمعها برك في الغنى. حلوة الحلوة، غنوا معايا، هيا غنوا معايا. حلوة حلوة. أفندم بالميرم. ما تتقلقش، دوك نقول لك كيفاش دير صوردي ولا زوج. انت عمي تركي راك تسكن قدام عمي اليونان. مليونان يحبوا يدخلوا لعنده. انا حكالي واحد قال لي باش يجوزوا يخلصوا هدي عليهم صوردي ولا زوج، هاي كيما يدير طاطا تاع فرنسا الفيزا هذيك refus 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 خمجت لنا كاع الباسبورات. Mais c'est pas sérieux. ماشي انا، بابا سيدو اللي قال لي. 你在干什么呢你呀？我们在这在开会呢。 الروز. 什么？ الروز بالدجاج. ايه واش يقضي؟ انتم راكم غاشي عمي شنوي تاكلوا روز بالدجاج بزاف. هيا نقول لك حاجة طوتيلينجا، هيا بصح تريح بيناتنا. القطوطه congelées فيهم دراهم. 哎呀，他在说什么呢？我不管他了。哎呀， دارلو على قلبه مسكين. إيه. اسمح لي، دارلو على قلبه كيقتلوا القطوطه. Oh, get out, please. Are you crazy? بصح هو ما يحمدش ربي عمي ماريكان، عمي chinois عطينا له كلش، عطينا لهم la DL ال un وال deux وال LPP وزدنا لهم هذاك الجامع الكبير وما يحمدش ربي غير يديرنا في الشقلاله. Oh, get out. مشوش. بندير. ها ماما. تعال الفيل بكريكين فار. عمي توكي اسمح لي، ما كي فاطمة احمد تعبي وجبح تهدر بزاف شقلاله نقص شوية. والما كيف من فطر. لا كيف يقولك هم يحوسوا على sans-papiers. هو يبقى الله سيجا دبي سوما يبقى كلا في بلا ما كان فايدو نمغوي. ها ما تحياتش ولا غايتوك البشار. يا درو واي دبي سوما ما برا بلا خلاص سيجا يبقى كلا راه يدور انا كنا ما كان تقولي. هاو جا عمي مهداوي زيد يفهم. نمغو شوية نمرا انا مغرا. لا لا تمام نبغى يكسر ما يخلع. يا درو واي كسالة. Monsieur, mais qu'est-ce qui se passe?